فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. سبحان الله ما شاء الله. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن ما شاء الله قليلا ما تذكرون. سبحان الله ما شاء الله. تنزيل من رب العالمين. ما شاء الله. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين ما شاء الله ما شاء الله. وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. سبحان الله ما شاء الله.